يا الله السلام عليكم شباب. شوفوا لي هذا الشيء الغريب، يعني انا حاط باب ما تنفتح، هاي الطيور فاتحها جديدة عالدشار، طيور جديدة. تعالوا شوفوا شيء، يعني انا تانكيات سادة دائما دايرها سادة ابسين باعش لقيت باع الزونة جايبة. انا سمعت الصوت والله مرتين وعبالي هيك شي ورانا، طلعت جوا التانكيات. وهاي الطيور جدداني. يلا هاي شيلها عوفها والله ما ادري. يا الله تحياتي.